دي صاحبتي الجديدة. طب ممكن ألعب معاها شوية؟ شكلها شقية قوي. اسمها إيه بقى صاحبتك دي؟ لسه ما سميتهاش، بس هي شبه سيمبا قوي. عندك حق، دي لونها زي سيمبا ودنها كمان زيه بالظبط، وكمان عايشة لوحدها زيه، معهاش بابا ولا مامتها، زي كده عايش لوحدي. بس انت مش لوحدك، مش احنا معاك اهو؟ معايا دلوقتي، بس انا بالليل بنام لوحدي. بقول لك ايه، مش انت بتحب سيمبا؟ يعني انت بتعتبره قدوة ومثل اعلى ليك؟ يعني ايه مثل اعلى؟ يعني انت لما مؤاخذة فهمت القدوة بتسألني في مثل اعلى. طب يعني ايه قدوة؟ يعني حد انا عايز ابقى زيه. يا ابن اللذينة، عرفتها ازاي دي؟ عرفتها كده. طب يا سيدي، طالما عرفتها كده، مش سيمبا في اخر الفيلم رجع لبيته وعيلته تاني؟ انت كمان في الاخر هترجع لبيتك وهترجع ليا تاني. بس سيمبا رجع في اخر الفيلم بعد ما كبر، وانا مش عايز استنى هنا لحد ما اكبر. مش هتستنى هنا، عشان سيمبا ما كانش عنده اب زي ابوك. ابوك مش هيسيبك وهيحارب عشانك. انا مش هسيبك، مش هسيبك تقعد هنا، هرجعك بسرعه قوي وهتشوف.